اسئله تاني. طيب ثالث نقطه احنا كنا كاتبينها في لما نيجي نفكر ان احنا نسافر افريقيا، البرايفت كلينكس اند هوسبيتالز. الهوسبيتالز طبعا ما فيش برايفت هوسبيتالز كثيره في الدول الافريقيه، فانا اقصد بكلمه هوسبيتالز المستشفيات اللي تابعه للحكومه. ده جراف بيوضح لك يعني سيبك من كل الارقام دي، اهم حاجه الرقم اللي هناك ده الوظائف الطبيه اللي كانت افريقيا طلبها في خلال 2009. للاسف انا ما لقيتش حاجه اجدد من 2009 عشان اوديها لك، بس طرديا كده باللي انت شايفه بزياده عدد السكان، بزياده المشاكل الصحيه اللي موجوده في افريقيا، فانا متوقع ان في 2016 على الاقل هتكون عدد ال 200,000 على الاقل يعني. ودي توزيعة التخصصات اللي بتطلب دوريا في افريقيا، وزي ما انتم شايفين اكثر من الربع تقريبا بيبقى الجنرال براكتس الجي بي والفاميلي دكتور والكلام ده. الجنرال ميديسن طبعا بيبقى مهم، emergency ميديسن مهم جدا. في الاماكن دي بيعتبروا التروبيكال كل حاجه، بيعتبروا الناس اللي واخدين تخصص تروبيكال بيعتبروهم جي بي، بيعتبروهم جنرال انترنالز، بيعتبروهم emergency ميديسن، بيعتبروهم اوكيبيشنال، بيعتبروهم بابليك هيلث، بيعتبروه كل حاجه، بيعتبروا التروبيكال ده سوبر مين. عايز اقول لكم معلومه عشان تتخيلوا جديه الجراف ده. بلد زي ليبيريا اللي احنا قلنا في غرب افريقيا اللي هي كانت اتضربت بالايبولا. في غرب افريقيا في 2009 ليبيريا دي في 2009 كانت الفيزيشن دنسيتي كثافه الدكاتره فيها كان 1 ل100,000. يعني دكتور لكل 100,000 نسمه عندهم في ليبيريا. تعداد ليبيريا قد ايه؟ 4 نعم 10 مليون 4 مليون وحوالي 100-200,000. يعني اجمالي الدكاتره اللي كانوا موجودين في 2009 في ليبيريا حوالي 41 دكتور. جت الايبولا موتت من ال 41 27 دكتور. بعد ما موتت 27 دكتور وبعد ما الوباء ابتدى في 11 دكتور هربوا راحوا سيراليون وغينيا والدول اللي جنبيهم. اللي فضل في ليبيريا 3 دكاتره بس، 3 دكاتره بالعدد. الايبولا تقريبا ليبيريا دلوقتي WHO اعلنتها ايبولا فري كونتري خلاص، ما فيهاش ايبولا. بس لا WHO ولا UN ولا اي منظمه من المنظمات اللي احنا شفناها دي قادره تسيب ليبيريا وتمشي. ليه؟ لان بكل بساطه هتقول لمين خلي بالك لو ظهر الوباء تاني؟ هتدرب مين على رعايه مريض ولا ان ازاي سسبكت ان دي ايبولا؟ ولا هيدرب مين على البابليك هيلث ميجرز؟ مفيش. انت بلد ما فيهاش كليه طب، بلد ما فيهاش ستاف، بقول لك بلد فيها 3 دكاتره، انا ما اعرفش 3 دكاتره دول اصلا بيوزعوهم ازاي؟ يعني وزير الصحه واثنين وكلاء ولا ايه؟ مش عارف. ده الكلام ده يا جماعه حقائق. خشوا على النت وشوفوا. يعني لو حد فيكم معاه موبايل نزل حاجه اسمها الورلد فاكت بوك اللي هو بيكتب كل الداتا عن الدول، وشوف كثافه الدكاتره في كل دوله. ليبيريا دي من اقل الدول على مستوى العالم كثافه في الدكاتره. ده الكلام ده في عز مجدها في 2009. دلوقتي بقول لك اللي فيها 3 دكاتره. 3 دكاتره. فاي دكتور هيروح هناك هيبقى نجم النجوم. لا بس ايه الفشل الرهيب ده في حمايه ارواح الدكاتره؟ ما هو انت ما عندكش سيستم، انت ما عندكش سيستم بدليل ان وباء حصل زي الاولى. شوف قتل من غرب افريقيا قد ايه؟ يعني ده WHO ما تدخل. يعني ده مش المنظمات العالميه؟ ايه؟ دي مش المنظمات العالميه؟ لا مش المنظمات العالميه. اطباء محليين. الاطباء اللي هم تعاملوا مع الوباء في الاول. هم اطباء الدوله. بصوا يا جماعه عشان بس تبقوا فاهمين، أسوأ مكان شفتوه في مصر ايه؟ كفر ايه ولا نجع ايه؟ الصين. سينا دلوقتي. لا كل
ولا فيها بيوت ولا فيها ميه نظيفه ولا فيها صرف صحي ولا فيها اكل ولا فيها اي حاجه خالص، غابات. وبيطلع ناس من الغابات شبه انا اسف يعني في الكلمه شبه القرود وجايين تعبانين. انت مش عارف، انت حتى كدكتور لايبيري عايش في وسطهم انت مش عارف ده عنده ايه، فبتتعامل معاه عادي، مش عرفني ده ملاريا ولا ستروسيلا ولا مليون تروبيكال ديزيز هناك. فانت بتتعامل الملاريا مثلا من اكتر الامراض هناك في افريقيا زي الانفلونزا. انت لو جالك مريض سخن وبيرشح يبقى ده عنده انفلونزا. هناك لو جالك مريض سخن وبيرشح يبقى عنده ملاريا. الملاريا بتصيب هناك في افريقيا سنويا حوالي 500 مليون بني ادم. ازاي؟ بكل بساطه عشان البني ادم في افريقيا بيجيله سنويا في السنه الملاريا مره واثنين وثلاثه واربعه. ففي 500 مليون اصابه سنويا بالملاريا. والملاريا بتقتل في افريقيا من نص لمليون بني ادم سنويا. طب نخلص بس وبعدين ننزل. ففي عجاله بس عشان دلوقتي يا جماعه زي ما كنا بنقول، انت هناك بكل بساطه الوباء اللي جاي لك ده انت مش عارفه وما عندكش اكسس لنت ولا ان انت تسيرش ولا موبايل عشان تشوف الدنيا ماشيه ازاي. فالدكتور اللايبيري اللي هناك ده غلبان، جاله مريض فبيتعامل معاه عادي زي اي مريض، ما يعرفش ان ده هاي كونتيجيوس ديزيز. فجاله الايبولا مات. الايبولا مثلا دي او الموت الدكاتره في لايبيريا من الحاجات اللي عملت شيفتات كتيره جدا في الجايد لاينز بتاعت WHO. مثلا كان المفروض زمان قبل الايبولا كان الجايد لاينز في ترتيب للبس البروتكتيف ايكويبمنت او البروتكتيف كلوز. عارفينه؟ بلبس ايه الاول وبعدين بلبس ايه وبلبس ايه؟ زي لبس الفضاء، هو بيشبه لبس الاسترونوتس. لسه طب المفروض يعني لما حد بيجي يخش عمليات احنا المفروض بنلبس ايه؟ بنقلع ايه؟ مش الاسكراب والشوز اللي انا في الاستقبال. لا المفروض بنلبس المفروض بنلبس الجاون الاول مثلا وبعد كده بنلبس الجلاس وحد بيلبسنا الماسك. والمفروض لما بنيجي بنقلع عكس الترتيب اللي احنا لبسنا بيه. فالمفروض ان احنا بنقلع الماسك الاول وبعدين بنقلع الجاون وبعدين بنقلع الجلاس. ده اللي المفروض ده كان اللي قبل الايبولا. انما لما الايبولا حصلت وموتت العدد الايبولا في غرب افريقيا، لايبيريا بس قتلت 27 دكتور. في غرب افريقيا قتل حوالي 200 حاجه و20 ميديكال ستاف دكاتره على التمريض. كانت بتقتلهم ازاي؟ اللي بيخش بيلبس يتعامل مع المريض جاي يقلع الماسك يرميه وبعد كده يقلع الجون اللي لابسه اللي غرقان دم وغرقان الافرازات بتاعت المريض اللي هايلي كونتيجيوس يقلعها تحت مناخيره اللي هي اكسبوزد خلاص ما بقاش عليها ماسك، فبالتالي كان بيكونتراكت الديزيز. وده اللي خلى WHO بقى شفت. في دلوقتي تريتمنت ليها ولا لسه؟ لا هما في مرحله لسه development of vaccines وفي trials وعاده يعني بس مفيش. لما هي مالهاش بالطريقه البدائيه الابديه اللي هو كارانتين بنقفل على القريه ولا بتاع، اللي يموت واللي يصحى بس انتهت القصه. انت مجرد بس الدكاتره كانوا بيقدموا بس ميديكال سبورت بس والمحاليل وشويه الكلام الفارغ بتاعنا. بسرعه بس المين هازاردز بتاع اللي بيتطوع للعمل في الفيلد. تروما اكسيدنتس، والتروما دي شامله لا قدر الله ماين اكسبلوجنز او وات ايفر. انا ما بخوفكوش من الدنيا بس انا بوضح لكم الدنيا كلها. في ستريس وفي كونفليكت سواء داخلي او خارجي، كونفليكت ما بين دوله ودوله او حرب اهليه او وات ايفر. سبستنس ابيوز نتيجه الستريس اللي احنا فيه بيبتدي الواحد يلجا للمخدرات. sexually transmitted disease طبعا including HIV والsecurity issues. how to join لازم
تبتدي تجمع من دلوقتي او تدرب نفسك على اللغات. طبعا الانجليزي اهم حاجه حتى في الدول اللي هي متحدثه باللغه الفرنسيه زي السنغال. ليه؟ دقيقه واحده. لان بكل بساطه افريقيا كانت زمان مليانه الميشنريز او اللي هو المبشرين البروتستانت، دول كلهم كانوا جايين من انجلترا، كلهم بيتكلموا انجليزي. فمعظم الدول دي الناس اللي فيها بتعرف تتكلم انجليزي كويس. مثلا المطلوب الليفل المطلوب مثلا ايلتس مثلا كام؟ 5 6. لا انا ما اقدرش ان انا اقول لك 5 6 يعني، بس هو انت هم مش هيبصوا على شهادات، يعني مش هجيب لهم شهاده تويفل ولا مش عارف ايلتس ولا بتاع، لا هم هيشوفوا الكوميونيكيشن بتاعتك، انت تقدر ان انت تكسبلين يور سيلف وتقدر ان انت تكومبريهنس اللي بيتقال لك ولا لا. بس انجليزي بس ولا اي لغه ثانيه؟ اليونايتد نيشنز والانترناشونال اورجانيزيشنز دي في 6 لغات رئيسيه هم بيعتمدوها. الانجليزي طبعا، والعربي، الصيني ده صعب جدا ان الواحد يتعلمه، الروسي صعب جدا ان الواحد يتعلمه، الماني قصدي فرنساوي، انا اسف فرنساوي، وده الى حد ما ممكن الناس تتعلمه، واسهل حاجه الواحد يتعلمها الاسباني. طبعا البيسك لايف سبورت والادفانسد كاردياك لايف سبورت او الادفانسد لايف سبورت والتروما برضه لايف سبورت، الحاجات دي من الحاجات المهمه جدا اللي بيحتاجوها واللي بتدعم السي في بتاعك في اي وظيفه. زي ما قلنا تخصصات الناس اللي اشتغلت تروبيكال ميديسن او اللي بتاخد تخصص تروبيكال ميديسن او اشتغل انفكشوس ديزيز او معاه اي خبره في الابيميولوجي ولا اي كورسات في الابيميولوجي او اي خبره في البابليك هيلث او اي كورسات في البابليك هيلث تفرق معاهم جدا. الفولنتيرنج طبعا بحب طبعا الناس تبقى متطوعه، وان انت تملى اونلاين بروفايلز. فعجاله كده عشان نقدم دلوقتي الدكتور اللي بعدينا اي اسئله؟ ممكن حضرتك تقول بس قصه حضرتك ازاي دخلت الكارير من الاول؟ طيب انا دخلت الكارير عن طريق القوات المسلحه. انا كنت في الجيش، وفي الجيش انا سافرت قوات حفظ السلام كتير، مش افريقيا بس، انا بره كمان افريقيا. بس كانت اخر ميشن ليا اللي هي بتاعت السودان دي، انا قعدت فيها فتره كبيره وحبيت البلد وحبيت الشغل اللي الواحد بيعمله والسيلف ساتسفاكشن اللي انت بتقول عليه. بكل بساطه يعني انا عايز اقول لك مثلا في مره في عجاله كده اخر قصه هنحكيها، كان حصل سيول في ولايه اسمها النيل الازرق، حصرت قريه، وانا قاعد في مكاني في مكتبي في الامم المتحده ما اتحركتش ما عملتش اي حاجه خالص، بس شويه علاقات، انا اعرف فلان في وزاره الصحه واعرف فلان في حاجه اسمها WFP او اللي هو برنامج الغذاء العالمي، بشويه تليفون انت ايه اللي فاضل عندك في المخزن؟ شويه كراتين دقيق وشويه كراتين مكرونه ورز وبتاع مش عارف ايه، طب ابعتها لي المطار وبتاع وزاره الصحه ابعت لي شويه ادويه من عندك، وانا طلعت شويه بطاطين من الامم المتحده حطيتها على الطياره بتاعت الهليكوبتر اللي بنستخدمها في اخلى الحالات، نزلت القريه اللي هي اتحصلت دي وكانت الطرق بتاعتها كلها مقفوله ونزلت الحاجه فيها، فانت مروح بالليل انت ما انقذتش حياه، انت انقذت قريه. انت متخيل الاحساس؟ فاحساس ابن لذيذ، فانت عايز تكرر الاحساس ده تاني. فانا رجعت بقى بعد الميشن دي رجعت قدمت ان انا اخرج من القوات المسلحه وان انا ارجع جوين اليوان لغايه ما انا دلوقتي قدام شهور ربنا يكرمنا ان شاء الله. بس حضرتك كله اونلاين ابلكيشن وحضرتك بتقدم. تمام. طب سؤال تاني، حضرتك قوات مسلحه وكلام من ده مع حضرتك كنت فريش جراد ودخلت الجيش وما كنتش كملت هناك، طبعا حضرتك لا. طب شيء لا قصدي مفيش اي شهادات، مفيش اي يعني مفيش اي اكسبيرينس، يعني ممكن ان انا اطلع شهاده فريش والاكسبيرينس باخدها من هناك على طول، مش باخد اكسبيرينس من هنا في مصر. بص هو ما زي ما قلت لك انت لو انت في الاول هتبتدي عن طريق الفولنتيرنج ده ما بيبقاش محتاج اكسبيرينس خالص. لو انت عايز تجهز نفسك وتعد نفسك ان انت مش تفولنتير بس ده يبقى ده الواي اوف لايف بتاعك وده الكارير بتاعك، زي ما قلت لك كده يبقى languages
بيزك لايف سبورت وادفانس لايف سبورت، وتبتدي من دلوقتي تاخد تخصص من التخصصات اللي هم بيحبوا يشتغلوها بالتوزيع اللي انا قلت لك عليه. ممكن تدرك من النجوم، بس لو خدت ايمرجنسي ولا وجود حضرتك يعني اتكلمت عن الدكتور ليبيريا. مثلا مطلوب عندهم نعم. اتكلمت عن ليبيريا طالب جنوب افريقيا زيهم. لا افريقيا ونيجيريا وكينيا دول الاكثر 3 دول متقدمه طبيا. بس على كده ممكن الباقي جنوب افريقيا يعني الشانس كفريشلي جرادويت في جنوب افريقيا، عشان بس ما بقاش بضحك عليك، مش هتبقى عاليه، انما الشانس كفريشلي جرادويت في غينيا ولا غانا ولا الكاميرون اعلى بكتير. دكتور هي لها ميزه غير الاستشارة ورك مثلا حاجه فلوس. انت لو انت اشتغلت قدمت مثلا يعني نيجيريا نيجيريا مثلا بتاخد ساعات فريش جراد بس عن طريق الوزاره، زي ما الوزاره عندنا بتنزل اعلانات وظائف، هم بينزلوا مره في السنه اعلانات وظائف. لو انت ربنا كرم واشتغلت في نيجيريا وبيقبضوا فلوس حلوه. ليه؟ يعني نيجيريا كدوله كدخل قومي من الدول العاليه في احسن لو قعدت هنا في مصر. مفيش نسبه وتناسب في الميه. لان هو بيديلك، هو بيتعامل معاك ان انت خبير اجنبي جاي، فهو بيديلك اللي يخليك تبقى عايز تقعد مش ترجع بلدك، عمره ما هيديلك زي بلدك. مقابل الفلوس لما ارجع بقى بامراض وحاجات من عندهم اعمل ايه؟ حضرتك طبيبه عارفه كويس المفروض ان انت تقي نفسك ازاي، بس ما بين ايه ولا ايه ولا ايه؟ من كل حاجه. انا بقول لحضرتك انا اخر حاجه قاعد سنه ونص في السودان، الحمد لله خلال السنه ونص دي انا ما كونتراكتش الملاريا ولا مره. الحمد لله. وحضرتك سافرت حاجه غير السودان؟ في افريقيا الوسطى ونيروبي وليبيريا قعدت فيها اسبوعين بس. في مصريين هناك كتير عامة. نيجيريا مليانه مصريين. السودان طبعا مليان مصريين. النيجر يا صاحبي. النيجر اسمع في ناس كتير. بس النيجر اكثريه الجاليه العربيه اللي فيها لبنانيين. هو معظم الدول اللي هي من جنوب السودان دي بتبقى اللغه النيجر اللغه في النيجر. لا انا بصراحه مقاله لا تقل افتى يعني قال لا اعرف ماشي معاها اي امر اي اسئله؟